اللهم عالجني في التقصير في الصلوات، واجعلني بفضلك مستجاب الدعوات. اللهم ارحم عقولا سهرت من أفكارها وخوفها، واشرح صدورا لم تنم من ضيقها، والطف بأجساد عجزت عن النوم من أمراضها. اللهم اجعلنا ممن تفاءل بخيرك فأكرمته، وتوكل عليك فكفيته، ولجأ إليك فأعطيته، واستغاث بك فأغثته. اللهم لا تعذبني بمرض، ولا تشقيني بولد، ولا تسلط علي أحد، ونجني من شر النفاثات في العقد. اللهم أنت العالم بالسرائر فأصلحها، وأنت العالم بالحوائج فاقضها، وأنت العالم بالذنوب فاغفرها. اللهم ارفع لي ذكرا، وأصلح لي أمرا، واغفر لي وزرا، وأطل لي عمرا، واشرح لي صدرا، ولا تريني في حياتي إلا خيرا، واملأ قلبي فرحا وسرورا. اللهم اجعل لي من كل عسر يسرا، وابن لي ولوالدي في جنات الفردوس قصرا. يا رب عبدك قد ضاقت به الأسباب، وأغلقت دونه الأبواب، وأبعد عن جادة الصواب، وزاد به الغم والهم والاكتئاب، وانقضى عمره ولم تفتح له باب. وأنت المرجو سبحانك لكشف هذا المصاب، يا من إذا دعي أجاب، يا سريع الحساب، يا عظيم الجناب، يا كريم يا وهاب. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك، وادفع عنا البلاء والزلازل والمحن وجميع الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والموت راحة لي من كل شر. اللهم احفظني بالإسلام، وأنعم علي بقراءة القرآن. اللهم احفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إليك مددت يدي
وفيما عندك عظمت رغبتي، فاقبل توبتي وارحم ضعف قوتي، واغفر خطيئتي واقبل معذرتي، واجعل لي من كل خير نصيبا، وإلى كل خير سبيلا. اللهم لا هادي لمن أضللت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقدم لما أخرت، ولا مؤخر لما قدمت. اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام. نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون، فلا تطردنا من رحمتك. نحن بأيد مرتفعة وقلوب منكسرة، نطلب عفوك ونطلب رحمتك، يا من يلجأ إليه الخائفون، ويا من عليه يتوكل المتوكلون. يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني، ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني، ولقد ضللت ولا سواك يهديني، ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال